السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نصحو سيري ديال لي بروسيدور لي فونكسيون في لي الغوريثم. نبداو ب l'exercice 1. Donc écrire un algorithme qui permet de lire la taille d'un tableau T, lire à l'aide d'une procédure les éléments de T, afficher les éléments de T par d'autres procédures. Donc on a créé deux procédures. La première pour lire les données de tableau, c'est-à-dire remplir tableau, ou la deuxième c'est pour afficher le tableau. Donc je commence par la déclaration de l'algorithme. Donc algorithme, traitement tableau, variable. Donc خاصني déclarer la taille de tableau. Donc la taille c'est du type entier. وخاصني déclarer واحد الطابلو اللي غادي نعمر. Donc tableau de son entier. Début, fin. Donc il vous demande de lire une taille d'un tableau. Donc un dire répéter jusqu'à n supérieur strictement à 0 et n inférieur ou égal à 100. Donc نطلبوا n حتى يكون اعطانا من 1 حتى ل 100. دونك ليغ n. هنا قال لك انه كاينه بروسيدور بور الغومبليساج اي بروسيدور بور لافيشاج. دونك غنديرو غومبليغ ام remplir tableau ونعطيوه ان لا تاي تي، نعطيوه الطابلو مع لا تاي ديالو. دونك لا تاي ديالو هو ان. حتى بور لافيشاج كنعطيوه تي ان. دونك دابا خاصنا نديفينيو لا بروسيدور ديال الغومبليساج ولا بروسيدور ديال لافيشاج. دونك كنديرو بروسيدور. Donc remplir tableau. هنا كنديرو دو بوان لو تيب. دونك هو تيب تابلو سون دونتيي. دونك بور ايفيتي نكتبو هاديك الكتبه كامله، دونك غنجيو نديكلاريو واحد لو تيب. دونك تاب دو بوان تابلو سون دونتيي. فيما بغيت نكتب هادو كندير ديريكتومون تاب. دونك هذا واحد لو تيب بيرسوناليزي اللي ديكلاريتو انا. Donc on a tab deux points entier. C'est bon. Donc maintenant, باش نعمر tableau, donc il y a le parcours de tableau. Donc خاصني déclarer variable i. هاد i غتعاونني باش ندوز من élément l'élément. Donc début et fin pros باش نفرقو. on peut dire fin procédure او لا fin pros ولا نديرو غير fin. دونك باش نعمرو الطابلو كنديرو لا بوكل. دونك نكتبو بعد الميساج écrire هادي procédure remplir tableau T وغادي نديرو pour i qui commence de 1 jusqu'à n faire un عمرو الطابلو. donc lire t de i ومن بعد fin pour. donc هذه la première procédure. ou la deuxième procédure ديال l'affichage il se fait نبدلو هذا lire نديرو فيها écrire pour l'affichage وهنا نديرو afficher tableau T. كاين واحد البروبليم في هذا الالغوريثم، هو انه لي فاريابل كيدوزو بباساج بار فالور. دونك هنا الباساج بار فالور ماشي مشكل، غياخد لا كوبي ديال هادي وغادي افيشي. هنا غيكون عندنا مشكل حيت لي فالور ديال تي كيتبدلوا.
دونك باش يعمر تي دو اي و تي دو دو، دونك هاد الطابلو كتبدل، وهو راه هنا غياخد غير الكوبي اللي هي خاوية وغادي يعمرها، وفي الاخر هاد تي غتبقى خاوية. دونك اي فاريابل بغيتي شونجمون اللي طرا في الداخل ديال البروسيدور يطرا عليها، خاص يدوز بار ريفيرونس. دونك هنا غنكتبو الريف، وكاين اللي كيكتب فار بمعنى بار ريفيرونس، كاين اللي كيدير فار وكاين اللي كيدير ريف اللي كتعني ريفيرونس. دونك اي فاريابل اللي بغيتي شونجمون اللي طرا في البروسيدور يطرا على لا فاريابل خاصك يدوز بار ريفيرونس. دونك هذا هو l'algorithme de l'exercice 1. L'exercice 2, en utilisant une procédure échange, écrivez un algorithme qui effectue la permutation de deux entiers A et B. Donc rendez-vous algorithme permutation, donc variable غنعطيوه A et B, donc deux points entiers. لوبجيكتيف انه في الالغوريثم خاصو يخدم واحد لا بروسيدور اللي سميتها ايشونج. الا عطيتو ا بي غادي يبدل لي فالور ديال ا او بي، دونك خاص يعطيني بعدا نعمر ا او بي، ومن بعد غندير هاد القضيه. دونك écrire données a et b، وغادي نديرو lire A B. Donc automatiquement il a appliqué l'échange غادي تبدلو les valeurs. Donc après permutation، donc هنا ممكن نكتبو écrire après permutation ولا après procédure échangée, deux points A égale à virgule A et B égale virgule B. Donc procédure، donc on va dire échanger A deux points entiers et B de points entiers. وفي l'échange شفنا انه كنحتاجو واحد لا فاريابل اللي هي temp دو بوان اونتيي اللي غتكون الوسيط باش نبدلو لي دوني. دونك début fin pros. هنا غنديرو ان في temp غنخبيو فيها a، وفي a غنحطو فيها بي، وهذيك الطومب فاش خبيت ا غنردها لبي. دونك هكا كندير بيرموتاسيون. الحاجه الوحيده كما قلنا في ليكزيرسيس قبل، دونك الا بغيت شونجمون اللي طرا في البروسيدور يطرا ليا اللي طرا في البروسيدور يطرا لي فاريابل اللي عندي، خاصني ولا بدا ندوز بار ريفيرونس، حيت الا ما دزتش بار ريفيرونس اوتوماتيكمون هنا غيتبدلو في هنا، ولكن غير كنرجع ما غاديش يتبدلوا لي فالور. دونك حيت كياخذ اون كوبي، دونك هذاك بار ديفو. دونك كتردوا البال لو باساج واش بار ريفيرونس ولا بار فالور. ليكزيرسيس 3 هو écrire une fonction اللي هي minimum et une fonction maximum permettant de calculer le minimum et le max de 3 réels. نرياليزيو بعدا لي فونكسيون من بعد نتيستيو هادوك لي فونكسيون. ندير فونكسيون minimum ديال 3 réels، دونك غندير a 2 points réels، b 2 points réels، c 2 points réels. par la suite غندير début fin، وممكن نديكلاري واحد لا فاريابل سميتها من دو بوان ريال، حيت لي تيب ديال لي زيليمون لي سون ريال. دونك من
reçoit A. Donc si min est inférieur à B, alors min reçoit. Si min est supérieur à B, min غادي نكرازيوها ل B. Donc fin C. Ici min est supérieur à C, donc alors min غادي نردوها هي C. Fin C. Donc كاينين plusieurs méthodes باش نديرو لو مينيموم غوتورني غوتورن. كاين اللي كيدير غوتورني، كاين اللي كيدير غوتورن مين. دونك كاينين بليزيوغ ميثود كيفاش غادي نقادو هاد الالغوريثم. دونك نعتبرو مين هو الاولاني. دونك الا كان لو مين كبر من بي اوتوماتيكمون راه بي ولات مين، وإلا كان داك لو مين سواء ولا بي مين اوتوماتيكمون الا كان هو اللي كبر من سي باغ اكزومبل راه سي هو المين. دونك هذا هو الالغوريثم ديالنا. كاينين بليزيوغ ميثود. لو ماكس غنديرو غير لانفيرس. دونك هنا نديرو ماكسيموم هنا ماكس ماكس إذا كان ماكس انفيريور ماكس روتورن ماكس. دونك غيرجع ماكس. دونك هذا ما كان. بور لا كيسيون 2 هو واحد البروسيدور min max qui permet de donner le maximum et le minimum de trois nombres réels. Donc en utilisant le maximum بغيت afficher le minimum ديال 3 éléments et le maximum ديال 3 éléments. Donc غندير procédure max min. Donc ما عندوش لي donc de 3 éléments. donc خاص نعطيه حتى هو 3 arguments. من بعد ندير début fin. donc écrire le maximum i. donc غنخدم max. donc غنعيط غير على هاد البروسيدور هاد الفونكسيون. دونك هاي افيشي لو ماكسيموم اي ماكسيموم ديال ما بين ا و بي و سي. دونك هادي هي ليدي. دونك كنعيط غير على لا فونكسيون وكيحسب ليا لو ماكسيموم. لو مينيموم دونك هنا كاين واحد لاستوس اللي خاصكم تعرفوه. لو مينيموم انطلاقا من لو ماكس. دونك من هاد لو ماكسيموم هو خاصني نكومباري ناقص. دونك ناقص ا مع ناقص بي مع ناقص سي غيعطيني ناقص شي حاجه وخاصني نضربها في ناقص. دونك سوبوزون عندنا نشرحها لكم. دونك بانت سوبوزون عندنا ا هي 3 بي ا 3 بي 7 دونك سي 9. دونك لو ماكسيموم لا فونكسيون ماكس هو 9. إلا بغيت لو مينيموم بالماكسيموم اشنو غندير؟ غنرجع هادو ناقص ناقص ناقص. دونك غيعطيني لو ماكسيموم ما بين هادو هو ناقص 3. هذا لو ماكس ديال لي موان. ومن بعد هادي غنضربها في ناقص غيعطيني 3 وغادي يولي لو مين. دونك جو بو اوتيليزي هاد لا فونكسيون ماكسيموم باش نرد لو مينيموم. دونك هو ناقص لو ماكس ديال لي نومبر نيجاتيف. دونك هذه هي ليدي. دونك باش نتيستي هاد لي زالغوريثم ولا هاد لي فونكسيون غندير الغوريثم تيست اكزرسيس 3. غندير لي فاريابل. غنحتاج 3 لي فاريابل هو ا و بي و سي. دونك فاريابل ا فيرغول بي فيرغول سي دو بوان réel. وغادي نمشي للديبي فان. دونك ديبي
fin وغادي نعمر لي فالور. دونك غنقول ليه écrire données A virgule B ici. دونك غنعمر لي فالور ديال C. غندير lire pour récupérer هادوك لي فالور. دونك lire A B C. et par la suite غنعيط على البروسيدور باش تافيشي ليا هذيك لو ماكسيموم اي لو مينيموم. دونك البروسيدور ديال A و B و C. وهنا ما غاديش نحتاج باساج بار ريفيرونس. غياخد لي كوبي غيحسب ليا داكشي اللي غيحسب اي سي بون. exercice 4. Donc l'objectif هو écrire une fonction somme qui calcule la somme de 1 jusqu'à n. Donc غيعطيك l'utilisateur n وخاصك تحسب la somme. Donc algorithme somme calcul. Donc calcul de somme. Donc هنا غندير variable غيعطيني l'utilisateur n donc de type entier. Donc début fin. donc خاصني ندير واحد لا فونكسيون. دونك نعيط بعدا على écrire نعمر بعدا écrire entrée n. غنعمر لا فالور ديال n. دونك هنا ليغ n. من بعد خاصني نكتب écrire le message la somme et وخاصني نافيشي لا somme انطلاقا من واحد لا فونكسيون اللي غنديكلاري somme de n. دونك الا عطيت لواحد لا somme n خاص يحسب ليا هاد لا somme. دونك اشنو غنديكلاري هنا لا فونكسيون. دونك من بعد لي فاريابل كنديكلاري فونكسيون somme خاص تاخد واحد لارغيومون اللي هو n de point entier. début fin début fin. دونك هنا شنو غندير غنحسب لا somme. وإلا بغيت نحسب لا somme il faut parcourir les éléments واحد بواحد من واحد حتى ل n. دونك غيخصني نخدم واحد الفاريابل لوكال ديال فونكسيون دونك اللي هو i entier. هنا خاصني نديكلاري حتى واحد لا فاريابل سميتها somme. دونك somme غادي انيسياليزيها بزيرو. par la suite نستعمل لا بوكل ديالي pour i qui commence de 1 jusqu'à n faire donc somme reçoit somme plus i. دونك باش نحسب لا somme fin pour وخاصني نرجع retourne. دونك retourne somme. دونك غيحسب لا somme ديال لي زيليمون وفي الاخر غادي يرجع ليا السوم. وهذاك الريزولطا اللي رجع راه غادي تافيشا في هاد لو ميساج. دونك هذا غتردو البال. دونك الا درت ديبي فان دونك اي ميثود ولا اي فونكسيون بروسيدور عيط ليها خاصني نديفينيها في الفوق. avant de passer l'exercice 5. دونك هذه راه ممكن نحسبوها بأون اوتر ميثود هي لا ميثود ريكورسيف. دونك هذه لا ميثود 1. لا ميثود 2 هي كنعتبروا ان لا سوم ديال واحد حتى ل n. دونك n موان 1 n موان 2 وكنهبطوا حتى ل واحد هي لا سوم ديال n زائد لا سوم ديال n موان 1 بمعنى من واحد حتى ل n موان 1. هذيك الاخرى هي لا سوم ديال واحد حتى ل n موان 2 انسي دو سويت. دونك ممكن نخدمها بأون ميثود ريكورسيف بمعنى سي لا فالور ديال سي n تيغال à 1. donc si n égale à 1 alors retourne واحد. دونك حيت هي غتكون كذا. sinon إلا كان جوج وإلا كان دوطر دونك sinon
كنديرو retourner n plus somme ديال n moins 1 fin c. غنشرح لكم هاد لا ميثود ديال ريكورسيف. دونك في هادي لا سوم ديال واحد تال n زائد جوج زائد 3 زائد نعتبرو ان لوتيليزاتور في ان دخل 6 لا فالور 6 زائد 5 زائد 6. دونك قلت ليه ديال 6 حيت هي ديفيرون دو 1 غتكون 6 زائد الصوم ديال 5 والصوم ديال 5 هي 5 زائد الصوم ديال 4. نورمالمون هنا زائد 4 زائد 5 الصوم ديال 4. الصوم ديال 4 هي 4 زائد الصوم ديال 3 والصوم ديال 3 هي 3 زائد الصوم ديال 2 والصوم ديال 2 هي 2 زائد الصوم ديال 1. وفاش كيوصل لواحد كيولي 1. دونك هو 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 زائد 5 زائد 6. دونك هذه هي لا ميثود ديال لي فونكسيون ريكورسيف. دونك فونكسيون كتعيط على اختها. فهذه حتى هي في البويسونس راه ممكن نخدمو لا ريكورسيفيتي. دونك ممكن نخدموها ولكن نحاولوا نقادوها بلا ميثود سامبل ومن بعد بفونكسيون ريكورسيف. دونك غندير فونكسيون غنديفيني غير لا فونكسيون في هذه الحاله. دونك فونكسيون باور دونك كنديرو x دو بوين réel virgule y deux points entiers. Donc début fin. Donc اشنو غنديرو x à la puissance y. Donc je peux vous expliquer ça. Donc x à la puissance y هي x y مرة. Donc par exemple 5 à la puissance 3 هي 5 multiplié fois 5 3 fois. Donc fois 5. Donc pour i qui commence من 1 حتى 3 خاصنا نضربو x في راسو. دونك من 1 حتى 3 د المرات خاصنا نضربو x في راسو. دونك غنديرو ليه pour i. دونك خاصني نديكلاري i pour i qui commence de 1 jusqu'à y. دونك faire غنديرو لا ملتيبليكاسيون. دونك غنحتاجو fin بور غنحتاجو واحد الفاريابل. دونك retourne بي y. دونك هنا نحتاج جوج ديال لي فاريابل. دونك فاريابل دونك i سي دو تيب entier بي y سي دو تيب réel. دونك هنا بي y reçoit 1 وهنا غنديرو بي y فوا اولا الا درت ممكن دير reçoit x. لا بروميير فالور هي x. دونك x غنضربوها في راسها بليزيور فوا. دونك من 1 حتى y. دونك فوا دونك هنا غنديرو باور فوا x. دونك غنشرحها لكم. دونك هنا غياخد لا بروميير فالور الا قلنا 5 على بويسونس 3 غياخد هنا 5. دونك 5 غيضربها في 5 من بعد غيدوز لا دوزيام. دونك 5 في 5 اخرى في 5 اخرى. دونك هنا غيكون 1. الا درت اكس غادي يولي يضربها 4 د المرات. دونك 1 جوسكا 3 غيضرب اكس في اكس في اكس في اكس. دونك حيت غنانيسياليزي هنا بواحد. دونك باش يضربها 3 فوا. لا دوزيام ميثود هي كنديرو ريكورسيف. سي y بلوطو يعني الاس الى فيه واحد الوغ غنرجعو x. دونك retourne حيت x على بويسونس 1
غيولي x. sinon خاصنا نرجعو retourne. Donc x fois x à la puissance, donc power de x à la puissance y moins 1. Donc fin si غناخدو exemple باش نشرح لكم هذه. donc بنت donc 5 à la puissance 3 غادي تولي في المره الاولى هي 5 فوا حيت y ديفيرون دو 1 حيت فيه 3. 5 فوا 5 يعني باور ديال هنا فوا باور ديال 5 à la puissance 2. من بعدها 5 à la puissance 2 هي 5 فوا باور ديال 5 à la puissance 1. وفاش وصل هنا واحد دونك يعطيك 5. دونك هي 5 في 5 في 5. دونك هذه هي la méthode ديال les fonctions récursives. Donc merci pour votre attention et à la prochaine.